هي الحياة اللي انت عايشها دلوقتي دي حياتك انت شخصيا اللي انت قررت تعيشها، ولا دي حياة انت عشتها بسبب قرارات انت اخدتها احراجا من الناس؟ يعني مثلا لو شلت كل الناس من حياتك دلوقتي، هتفضل لسه برضو عايز نفس الشريك ونفس الشغل ونفس الهدف، ولا هتلاقي نفسك ما انتش عارف انت عايز ايه اصلا؟ في الحقيقة كلنا بنجري ورا حاجات مش بتاعتنا اصلا. بنختار مثلا الكلية اللي أهلنا عايزيننا نخشوها، بنحاول ندور ونروح نشتغل شغلانة شكلها الاجتماعي حلو شوية حتى لو مش مناسبة. بتتجوز في سن معين عشان الناس بتسأل ايه ده انت لسه ما اتجوزتش، فبتضطر تروح تتجوز حتى لو انت مش مهيأ نفسيا. الحقيقة بقى ان معظمنا بيجري ورا حاجات مش بتاعته اصلا، وللأسف عايشين حياة شكلها مرتب قوي من بره لكن من جوه فاضية مفيش. وده بيحصل عشان خوفنا ان احنا نقول لا، وخوفنا من الرفض اقوى بكتير قوي من صدقنا مع نفسنا. فابتدينا نكون نسخة مقبولة للناس بدل ما نكون نسخة حقيقية. الناس مش حابة وجودنا، مش قابلانا. بس اللي انت مش واخد بالك منه ان لو فضلت تلعب الدور ده، هتصحى في يوم من الايام هتلاقي عمرك وحياتك وشبابك ضاع. ليه؟ عشان انت فضلت تجري ورا حاجات مزيفة، وسعادة بتخلص مجرد ما الحاجة تختفي من قدام. فانا عايزك بقى تسأل نفسك النهاردة كده، هو انت شخصيا عايش لنفسك ولا عايش عشان ترضي الناس التانية؟ الإجابة ممكن يعني جايز توجعك شوية لو انت عندك دم يعني، بس صدقني ممكن تحرك حاجات كتير جواك.